Hello everyone. My first poem is under the title of Childhood, which is in Arabic, إلى طفولة ما. I raise my voice to the sun. I raise my floating presence in the void. My voice has no echo. Lather childhood memories, the lights, the sunset, green mountains, black stones, modest house drawings. I raise my voice to the sun. My voice has no echo. How bad is this age? How ingenuous and pure childhood. I raise my voice to the sun. I raise my floating presence in the void. My voice has no echo. Timbers, pavements, life. My first question, simple philosophies that are free from all the complexities of life, the color red, the remains of some images about a place that is still crouching in fear, the skin again, the red rose, and the skin again covers your beings. Pregnant are the ideas, and sterile are the facts. I tip my hat high to the sun, to the bluish white mornings, and to the childhood that lies deep within us and doesn't die. Thank you. The second poem is Red Rubbles, حطام أحمر اللون. Quietness pervades the place. Everything clutters around you, but your dormant and meaninglessness. Sentences appear in your wet body. Woman and literature, woman and creativity, medicine and literature together. One's is rather become, is not born. Virginia Woolf committed suicide as a result of her writings. And you're still walking precisely down the same road, the road of trees. Red is you. How do you die and live and wear the red? Hiding all my entities that hate you and love you with all the absurdity. All the fleeing movements were not different. You must also have a metaphorical death. My evenings are soft and my existence is light. I calm the humidity of air for fear of disturbance. I used to stop my breathing at all the strange situations. I hold them and skip from a world full of strangers. I look at the soup and call you red.
with the color of blood. When the colors identify with ourselves, I walk along in the end, repeating one phrase: the bastards are all one color. Thank you. القصيدة الثالثة في اللغة العربية بعنوان تشطي. مع مرور الوقت تصبح الأشياء أكثر ائتلافاً. عندها تعتاد هضم الألم بمراس وتبتلع جزيئاته دون أي صعوبات تذكر، ثم تستسيغه بصدر رحب. تحمل سكين الوحدة وتغرز ضلوعك، تصبر على طعناتها في خاصرتك اليسرى، وتلاعب ندوبك وتهادنها في أن معا. تستيقظ في صباحاتك الذاوية والخاوية من كل شيء. ماذا تنتظر؟ أي تلاش هو أنت؟ أين نقوش المراهق ووجوديتك المشتعلة؟ تطفو على سطوح منساء مع رأس يدب على شارع أجوف لا مكان فيه إلا لريح مسائية ولحفيف أشجار يداعب كياناتك المتخبطة. صوتك الذي يلج بالمكان لتسمع دبيب كل الذين يسيرون دون أن تحرك ساكنا. محاولاتك الدائمة لأن تترعى العالم بأسره ثم ترميه بكل ما تحمل من قوة لتنتشر عدميته وتناقضاته في كل مكان. في نهاية المطاف ترمي بكل أسئلتك خارجا، تتركها في السراديب هناك دون أي إجابات، تتركها حتى تتخمر عبر الزمن وتتراكم في عداد كل الأسئلة التي لا تموت وتحيا. وشكرا. القصيدة الأخيرة بعنوان شوق، وهي أول قصيدة كتبتها في عام 2016، وكانت قصيدة ممكن أن أقول أنها لأول تجربة عاطفية عشتها في حياتي كلها. وشكرا لكم، لكن لها نوع من الخصوصية، فشكرا قبل وبعد. فسأبدأ. شوق. كل الكتابات التي أتلفتها مكرها منذ 3 سنين مضت، لكنه الشوق الذي يعرف كيف ينخر جذوري وأحشائي بتمرس، يجرش كياناتي ويدهسها ثم يمدها بعجينة طرية مرققة. إنها مصيبة الكتابات التي لا تموت وأزمة الأفكار التي لا تجف. كنت أركض حينها لألحق الحافلة وأصبر على أملي وألمي مرور الوقت رغم قربك الشديد. أنتظر شهورا طويلة وأصبر نفسي على ألم الفراق وأهمس في أذني ابن عربي. كل شوق يسكن باللقاء لا يعول عليه. أصبر على ألم احتضار الوقت في عالم فضفاض لا مجال فيه للصبر، وأكتب لك وهدير محركات السيارات يخر في رأسي الذي يعشعش فيه الصداع وتستعمله الأفكار الحادة. أذكر رائحة الجمال التي لا تموت وأرفض كل أيديولوجيات الحداثة التي تمنع التقوقع والأحادية. أرفع إصبعي أمامها دون مهادنة. أحس بذاتي التي تحترق في الفرن أكثر حتى تصير قابلة للنهش أكثر. أتذكرك في أيامي كلها
ويعود بي الوقت إلى سنوات أشعر وكأنها لا تبرح ماثلة أمامي بلونها الجلدي الأبيض الذي يفرك قلبي ويحفه كإسفنجة جافة بلا ماء يبدلها. نعم، إنه الشوق الذي لا يخضع لمنطقنا المفهوم ولا يجد المواربة. شكرا.